وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك سبحانك إني كنت من الظالمين سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين सुनाओ भाई पढ़ो जरा यहीं से सुनाओ فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين आवाज से فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين चल भाई فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين फिर पढ़ो فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين فاستجبنا له ونجيناه
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. فاستجبنا له टाइम हो गया. ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. टाइम हो गया भाई. चलो भाई, आओ भाई.